طريقة إضافة مؤثرات صوتية. أولا صلي على النبي، ما تنساش الفولو واللايك، وهقرأ بقراءة عبد الرحمن أبو الزر، ويلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أولا هنروح على برنامج كاب كات، ندخل عليه وهندوس نيو بروجكت، وبعدين تحدد المقطع الصوتي اللي انت عايز تضيف عليه المؤثرات، وبعدين هنروح نحذف آخر حتة في المقطع اللي هي بالشكل قدامكم ده، وهندوس على المقطع كده وهنسحب لأسفل عند voice effects أو مؤثرات الصوت. هنروح عند كلمة ميك هوج، هندوس على حجم الغرفة، هنخليها 60، والقوة هنخليها مثلا 40، ودي كانت النتيجة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم